من ألذ وأحلى طرق للنجرسكو. هقولك كل التريكات والحاجات اللي تعمليها عشان تخلي النجرسكو كريمي وخطير. بجد سهلة جدا ومش هتاخد معاكي أي وقت خالص. أبقى محضرة جنبي بصلاية متوسطة، 2 من الفلفل الكوبي وعود من الفلفل السبايسي. بقطع الخضار بالمنظر ده، قطعوه زي ما انتوا عايزين. وابقى جنبي كده باكت فيه مشروم. طبعا زي ما احنا عارفين المشروم مش بيتغسل خالص. معايا الفراخ البانيه او صدور من الفراخ، منضفاهم كويس قوي ومقطعاهم مكعبات بالمنظر ده. لتتبيلتها اللي هتوديها في حته تانية، معلقه من الملح، معلقه من الفلفل، معلقه من البابريكا، بس كده. وبقلبها كلهم مع بعض لحد كده الفراخ تتبل كويس. معايا الطاسه بتاعتي فيها مكعب من الزبده وتكون سخنه جدا، وانزل بيه الفراخ تاخد صدمه. لما احس ان هي ابتدت ان هي تدخل في السوا، بنزل بيه البصل ياخد كده تشويحه معاها، والفلفل اللي انا مقطعاه. وبعد كده بنزل بيه الثوم المفروم ياخد برضو تشويحه وريحته تطلع. انزل بيه المشروم اخر حاجه. طبعا المشروم الفريش بيحتاج كده ان انا انزله شويه ياخد صدمه وياخد تشويحه كمان. للبشاميل معايا مكعب من الزبده، معلقه كبيره من الزيت، و3 معالق كبار من دقيق الفاخر، لتر من الحليب الكامل الدسم. وطبعا قبل ما اصفي المكرونه ابقى مجهزه كوب من ميه سليق المكرونه مع التقليب المستمر. بشاميل النجرسكو غير بتاع المكرونه البشاميل، لازم كده يبقى خفيف ويبقى كريمي وجوسي. ومنساش طبعا كريمه الطبخ بتوديه في حته تانية، ومرقايه، ولو احتاج ميه طبعا بزود. الصينيه بتاعتي او البايركس بحط تحت يا مكعب من الزبده يا زيت اللي انتوا تحبوه. بنزل بكميه المكرونه كلها، اقلبها كويس قوي مع مكعب الزبده اللي حطيناه تحت، وبحط نص كميه البشاميل وبديها تقليبه برضو، ورشه كده من الجبنه الموتزاريلا. معايا بقى طبعا حشوه النجرسكو اللي هي الفراخ اللي حضرناها، وطبعا بقلبها كويس قوي مع المكرونه والبشاميل. بفكركم انا حطيت نص كميه البشاميل في الاول. طبعا لما اقلبهم كلهم مع بعض بزود نص كميه البشاميل اللي فاضلين، بس كده. رشه بقى طبعا من الجبنه الموتزاريلا، ما ننساش ممكن نعمل ميكس الجبن اللي تحبوه، ورشه كده من الزعتر. بس كده. فرن مسبقا على درجه حراره 180 تاخد وش وتطلع